انا كنت بحترمك يا فايز، بس بعد ما شفتك طلعت من جماعه الشيخ ياسر حبيب قلت موضوعك منتهي خلاص. اسمع يا فايز، عشان انا بحبك هقول لك حاجه على الماشي. ابعد عن الراجل ده الله يكرمك، يشتغل لحساب المخابرات الهند وراثيه. استني، انا اعرفه اكتر منك يا مسكين. طبعا الكلام ده قاله لي بالفعل بعض الناس المساكين اللي بلعوا الطعم. على فكره انا بعرف سماحه الشيخ الحبيب من اكتر من 17 سنه. قاعدين ترموا فيه الكلام ليه يا ناس؟ واللي ما سمعش منه ما ينفعش يحكم. يا بخت من بات مظلوم ولا باتش ظالم. كل اللي يقولوا عنه الكلام الوحش ده هم واحد من اتنين: اما ناس عمرهم ما سمعوش ولا كلمه من محاضراته واللي ما يعرفك يجهلك، واما سمعيها بس مش عاجباهم عشان عنده اجنده خاصه فيه. يقولوا الشيخ ياسر حبيب بيشتم المراجع. اقولها ليكم بكل جرأه وصراحه، انا عمري ما شفت الشخص يدافع عن المراجع العدول، اكرر يدافع عن المراجع العدول زي الشيخ ياسر حبيب. ثانيا افرض جدلا انه انتقد واحد منهم، وكده يبقى ايه؟ غلط في البخاري؟ يجي يقول لك لا ده قال عن فلان كده وعن علان كده. يا عم انت شوف اللي قاله بالظبط وبعدين قرر. ما تكونش زي اللي قال عنهم امير المؤمنين اتباعوا كل ناعق. تتأكد بنفسك قبل ما تقول اي كلام عن الراجل ده. لو كل واحد فكر بدماغه كان زمانه اكتشف ان الراجل اللي تشتموه ده عمل حاجات ما قدرتش كل المؤسسات الشيعية تعملها. ومش بس حط اسم ستنا الزهراء صلوات الله عليها على المواقع الرسمية البريطانية، ده خلى صوت الزهراء يوصل لكل الدنيا وبأكتر من لغة. يعني كل اللي يشتموه عمرهم ما قدروش يعملوا نص اللي عمله الراجل ده. وبصراحة اللي بيشتموا ده مش عاجبه النجاح اللي عمله الراجل ده. فنصيحة ليكم كلكم بقى سيبوا الطاعة واسمعوا ولو لمرة واحدة من محاضراته، بعدين قرروا تقولوا يعني. انصحكم كشيعة تبدأوا بسلسلة محاضرات تحرير الانسان الشيعي، لازم تشوفوها. واللي مش عاجبه كلامي يبقى يلغي الاشتراك ويقفل الباب وراه عشان مش ناقصين.